السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان. ليلة سعيدة إخواني أخواتي، للإخوان الذين لا زالوا ينتظروننا وبونوي وتصبحون على خير، للإخوان الذين خلدوا إلى النوم. أخوتي، إني أتقدم لجميع متتبعي القناة بالشكر على الدعم والتشجيع. اليوم ما حلفناش الحظ، لأن داك التروا كان عندنا مي ولات لا كومبينيزون عندنا فيها بزاف ديال الخيلين. الكورسة كانت شوية ملغومة، ماشي مشكل، لأن ماشي كل نهار كما كنقولو البقرة كتولد العجول. مرة كتعطيك ضروبة، مرة كتعطيك عجل، مرة كتمنك، وهكاك حنا، لأن حنا كيف ما كيبقى الحال بشر نصيب ونخطئ. وكنتمنى أنكم ما تواخدوناش على الخطأ، لأن الإيجابيات كنظن أكثر من السلبيات، وهذه ملاحظات الإخوان جميعا. دونك إخواني، كنكرر الاعتذار ديالي إلا خرج مني اليوم شي كلام ولا هذا، نظرا لأنني كنت معصب شوية، وهذا من الأسباب اللي ما خلتنيش أنني نعطي كالعادة، لأن الراس ديالي تنفخ وتقلقت شي شوية، ولكن الحمد لله. لأن الإخوان ديالي اللي متابعيني حاولوا ما أمكن أنهم يبردوني باش ما نبقاش منفعل. دونك ميزامي غادي ننتقلوا الكورسة ديال غدا إن شاء الله، ديال 25 دو 2020، اللي غادا تكون في شونتيلي في إن ديستونس اللي هي سميتها برق ما تقشع، 1300 متر، كورد أغوش صابل فيبري. دونك هاد الكورسة هادي كتبغي شوية ديال السرعة والركاب يصحح والخفة، وكتبغي دي كورد اللي يكونوا مناسبين، وسيرتو لي كورد اللي كيكونوا الوسط. اتونسيون. خوتي، غادي ندوزو ان شاء الله التحليل ديالنا اللي غادي يكون كالاتي. غادي نمشيو لو نيميرو 2. هاد لو نيميرو 2 سي ان هونغر دو 4 ans, 2 sur 2 sur le parcours et le terrain en même temps. Attirer une bonne corde. Le 2 خارج من لابورت ديالو نيت. s'entend bien avec الجوكي ديالو اللي هو بودو. il peut faire mal aux autres. attention. دونك غادي نديرو بلاصتو في لاسيليكسيون ديالنا، ماشي بعيد يقدر يدير شي عجب. دونك خوتي، غادي ندوزو للنوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 4. سي ان هونغر دو 6 ans. دار هاد لو تيران ماشي في هاد المسافة، ودار هاد لا ديستونس عاود ماشي في هاد لو تيران، دارها أكان، جا فيها بروميي لو 9 دو 2020، ودارها عاوتاني في دوفيل لو 29 8 2018، يعني قديمة شوية. كان جا تروازيام ب 42 دو فالور.
بيناليزي دو 3 كيلو اي دمي، 3 الكيلونس ديال بيناليتي في لا فالور ديالو، لا فالور هانديكاب، مي بو لي ديباسي، يقدر يتحمل هاد لي 3 كيلو لأنه ستان بون هونغر، ستان بون شوفال. لو جوكي ديالو ستان جوكي رونار، دونك ناخدو منو الحيطة والحذر و غادي نبلاصيوه في لا سيليكسيون ديالنا بور لي بلاص، ونتمناو انه يكون في لو جيملي غانيون. بون ميزامي غادي ننتقلو لانوتر شوفال اللي هو لو 6 نيميرو 6، رقم 6. باردون. C'est un hongre de 6 ans. هذا غادي يكون سون بريمي كينتيف غدا. داير هاد لا ديستونس، هاد المسافة في دوفيل لو 4/1 2020. جا تروازيام ب اون فالور اللي هي 41,5 موان 2 كيلو sur l'échelle des valeurs par le handicapeur, plus une bonne corde liée à le 3. Pourquoi pas يكون dans les 5 مادام قاع هاد لي زاستيس هادو مزيانين. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا ونتمناو انه يكون بارمي لي 3 كاع، علاش لا. غادي ندوزو ديريكتومون ميزامي لو numéro 9. C'est un hongre de 6 ans. هاد لو شوفال هذا واعر في لو صابل. دار برومي لو 8/1 2020، بيناليزي دو 3 كيلو سير ليشيل دي فالور، مي il est encore compétitif pour une place. Surtout, il a une bonne corde liée, le numéro 4, عنده 4 dans les stalles, dans les boîtes. دونك هاد لو شوفال هذا راه خطير ويقدر يكون تا هو بارمي لي 3، علاش لا. ميزامي غادي نهضر لكم على واحد لو شوفال. نقدر ما نحطوش في لا سيليكسيون ديالي ملي غادي نقدر نديرو في لي سيربريز. هذا واحد لونغر عندو 4 اللي هو لو نيميرو، دابور لو نيميرو 10 الرقم 10. سي ان هونغر دو 4 moins 1,5 kg sur l'échelle des valeurs. Déjà قالنا في هاد المسافة le 29/2019 بلا ميم valeur بلا ميم كورد بلا ميم جوكي. المشكل هو عنده اون رونطري، شحال مجراش. وهادشي علاش رغم انه شحال مجراش، هادشي علاش قلت ودي منقدروش نفرطو فيه، واخا ميجيش مي نحطوه في لي سيربريز، ربما يدير شي سيربريز. لان بزاف ديال الناس قاتلينو، وديال الصحافة قاتلاه، وديال لي سيت، مي
حنايا غادي ناخدو لو ريسك وندخلو لي سيربريز ديالنا ان شاء الله، ونلوحوه من مور الاكس. ماشي بعيد يخلصنا، علاش لا؟ يكون مجدم ولا في الخفاء ولا شي حاجه ولا هذا، ويدير لنا شي سيربريز. دونك غادي حنا مغنخسرو والو، غادي نعطيوه 12 درهم ديالو، نعاونوه على الشعير ما فيها باس، ولا نشريولو خيز ذرة رخيص دابا 3 كيلو 4 كيلو ب1000 فرانك ولا 5 كيلو، هي هاديك نتهلاو فيه، نعطيوه الحلاوة باش لما جات الكورسة يجي الكورسة الجاية ان شاء الله. هادي على سبيل النكتة والسلام، باش نضحكو شي شوية ونساو الهم. بون خوتي خواتاتي، غادي ندوزو لانوطر شوفان اللي هو لو نيميرو 11. هذا ستمال دو 9 يعني قاطع، هذا قاطع 9 كبير شي شوية، بدا يشرف. عنده اون موفيز كورت مي، ولكن راه عنده 4 سير 6 سير سو باركور، يعني كيعجبو هاد الباركور هذا. وجا اون با دو طابلو بيان اكسبيريمونتي، يعني عنده تجربة، عنده ان بون جوك، يعني قاع هاد العوامل هادي كتمشي للصالح ديالو والصالح ديالنا. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله، مغاديش نفرطو فيه، لان دابا الشراف بحالي دابا هما اللي كيقضيو الغلط. يلا نضحك، انا قلت لكم نضحكو شي شويه باش ننساو الهم، باش ما نقنطوش، وباش نيت بنادم ما يملش يضحك شي شويه، ضحك مزيان. راه البارح ما ضحكناش، ندمنا كاع والله القسم. يلا خوتي غادي ندوزو لانوطر الشوفال اللي هو لو نيميرو 13. هادي سيت اون فيميل جيمون دو 5 ans باقا طرية. هادي دايرة 2 sur 4 sur son parcours. Sa valeur est revue à la baisse، يعني لا فالور ديالها نقصات شي شوية. عندها اون بون كورد اللي هي لو نيميرو 9، جات اون با دو طابلو، راكب عليها ان جوكي قناص اللي هو لو متر. دونك افيك ال تو او ريان، جي دي افيك ال تو او ريان. دونك احتمال باش نحطوها في لي سيربريز. غادي ننتقلو خوتي لانوطر شوفال اللي هو لو نيميرو 14 رقم 14. هذا سي مال دو 5 ans، فحل الجينيتور. مرة وحدة دار 4 في البي اس اف في الرملة، ولكن ماشي في هاد ديستونس، 1600. سا فالور اي بون، عندو اون بون فالور لي هي 35. عندو موفيز كورد، لا فالور مزيانة مي لا كورد عندو عيانة. جا اون با دي طابلو، يعني الوزن ديالو خفيف. عندو ان بون جوك اللي هو قيو. دونك غادي ناخدو لو ريسك وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، و بوركوا با يكون parmi لي تروا وما يخيبناش ان شاء الله، لان كيما كنعرفو غايون سي ان جيني، يعني الا بغى الا لقى العود يعني
يتفاعل معاه وهذا راه يقدر، علاش لا يقدر يجيبو ماشي بعيد. دونك إخواني أخواتي محبي فتي حسان وقناة فتي حسان، غادي ننتقلو الآن نوتر شوفال اللي هو نيميرو 15، الرقم 15. هذا تا هو شوية فشي شوية ستار هونغر دو نوفا. عندو اون بون كورد، عندو اون بون فالور هانديكاب، جا فلوفا دو طابلو، عندو ان سول بروبليم. هاد العود هادا عندو ان سول بروبليم، هو انه كيتعطل في ليسطال وكيتعطل ومكيبغيش يخرج. هذا هو الديفو ديالو. مي يعني الى ساعدو الحظ ودار خرجة مزيانة من ليسطال، اتونسيون راه يقدر يدير مفاجأة كبيرة إذا ساعدو الحظ وخرج من ليسطال مزيان. عرفو بأنه غادي يدير شي مفاجأة مزيانة بزاف. دونك مغاديش نحطو هذا في لي سيربريز، غادي نغامرو به وغادي ندخلوه لا سيليكسيون ديالنا وندعيو معاه باش يخرج مزيان من ليسطال، باش يأدي لنا الواجب، يأدي لنا الفاتورة. دونك هنا ميزامي وصلنا للنهاية ديال التحليل ديالنا ديال لي شوفو. دونك غادي ننتقلو دابا ان شاء الله دابا لا سيليكسيون ديالنا اللي غادي تكون كالآتي: كينتي دو 25 دو 2020 اشانتيلي ان شاء الله، اللي غادي تكون 13h50 1300 صافي فيفري برق ما تقشع. لا سيليكسيون ديالنا غادي تكون كالآتي: 2 9 4 14 6 11. واحد العود راه دخلتو لا سيليكسيون ما درتش ليكم عليه، وهو لو نيميرو 1. ما درتش ليكم على هاد العود هذا في التحليل ديالنا، مي انا دخلتو لا سيليكسيون اللي هو لو نيميرو 1 و عندو طوب ويت، ولكن ستان طري بون شوفال اللي كيدير شونتيلي وكتعجبو المسافة وكيعجبو الرملة. عندو لو طوب ويت مي ريسكيت بيه ودخلتو لا سيليكسيون، يقدر يعاودنا من لا ريفي ديال اليوم ويكون ان شاء الله. وكاين اون ديرني ليو لو نيميرو 15. دونك غادي نعاود لا سيليكسيون ديالنا اللي هي 2 9 4 14 6 11 1 اي 15. أعيد: 2 9 4 14 6 11 1 و15. غادي ندوزو ميزامي لي سيربريز ديالنا ان شاء الله. هاد لي سيربريز ديالنا كاينين دو شوفو اللي هما هضرنا عليهم في التحليل ديالنا، وكاين واحد تا هو ما هضرناش عليه في التحليل. الاخوان اللي كيديروا اون باز وكيجرو ممكن تا هو يلوحوه اللور، علاش لا. دونك عندنا في لا سيربريز 10 و 13، هادو لي برينسيبو سيربريز هما 10 و 13 و 3. ودخلنا فيه الشكل حنا في لا سيربريز، ممكن بنادم يلوحو من مور اكس، ما نعرف، مي اون بوسيبيليتي والسلام
يعاون بها بنادم ربما. دونك ميزاني غادي نمشيو للوجيسيال ديالنا اللي عطينا ان شاء الله غدا 14/9/8/3. أعيد 14/9/8/3. أعيد 14/9/8/3. دونك إلى هنا خوتي خواتاتي كنكونو سالينا إن شاء الله الفيديو ديالنا. كنتمنى منكم لي لايك والدعم للقناة والتشجيع، واللي أول مرة كيشوف القناة ديال فتحي حسن يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلو منا كل جديد. بالنسبة لغدا إن شاء الله غادا تكون عندنا لا ديرنيير مينيت، ديك الساعة غنلوحوها إن شاء الله في ان بتيت فيديو، وربما يكون معها شي مفاجأة أخرى إن شاء الله. بوركوا با من الصباح يصبح ويفتح إن شاء الله. والدعم ولي لايك والتشجيعات والدعوات ديالكم دائما كنتظروها، والله يوفقنا جميعا، والله يجيب الرزق والخير، وتصبحوا على خير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.